صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. اللهم أسعد قلب أبي في كل حين، وارزق أمي عافية تصاحبها كظلها، واجعل زوجتي وأطفالي من سعداء الدنيا والآخرة، واجعلهم قرة عيني، واجعل أخي وأختي من سعداء الدنيا والآخرة. رب لا تحرمني من تعلقت بهم الروح. اللهم احفظني عائلتي يا أرحم الراحمين. اللهم أسعد قلب أبي في كل حين، وارزق أمي عافية تصاحبها كظلها، واجعل زوجتي وأطفالي من سعداء الدنيا والآخرة، واجعلهم قرة عيني، واجعل أخي وأختي من سعداء الدنيا والآخرة. رب لا تحرمني من تعلقت بهم الروح. اللهم احفظ لي عائلتي يا أرحم الراحمين. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. اللهم أسعد قلب أبي في كل حين، وارزق أمي عافية تصاحبها كظلها، واجعل زوجتي وأطفالي من سعداء الدنيا والآخرة، واجعلهم قرة عيني، واجعل أخي وأختي من سعداء الدنيا والآخرة. رب لا تحرمني من تعلقت بهم الروح. اللهم احفظني عائلتي يا أرحم الراحمين. اللهم أسعد قلب أبي في كل حين، وارزق أمي عافية تصاحبها كظلها، واجعل زوجتي وأطفالي من سعداء الدنيا والآخرة، واجعلهم قرة عيني، واجعل أخي وأختي من سعداء الدنيا والآخرة. رب لا تحرمني من تعلقت بهم الروح. اللهم احفظ لي عائلتي يا أرحم الراحمين. صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم.
اللهم أسعد قلب أبي في كل حين، وارزق أمي عافية تصاحبها كظلها، واجعل زوجتي وأطفالي من سعداء الدنيا والآخرة، واجعلهم قرة عيني، واجعل أخي وأختي من سعداء الدنيا والآخرة. رب لا تحرمني من تعلقت بهم الروح. اللهم احفظني عائلتي يا أرحم الراحمين. اللهم أسعد قلب أبي في كل حين، وارزق أمي عافية تصاحبها كظلها، واجعل زوجتي وأطفالي من سعداء الدنيا والآخرة، واجعلهم قرة عيني، واجعل أخي وأختي من سعداء الدنيا والآخرة. رب لا تحرمني من تعلقت بهم الروح. اللهم احفظ لي عائلتي يا أرحم الراحمين.